في خربت سوق اموت. هذا الوحش خلاص قلبه حول درفت خلاص. ما شيء درفت على طول. الوحيد لابس كمام بعد. اوكي طبعا مثل ما انتم شايفين هني الشباب ركبنا الديفريشن حاليا. اوكي شوف اللحام خلص جاهز. طبعا الخطوة الجاية راح تكون لحام بعض الاشياء وبعض الامور الموجودة بالشاصي وتقوية للشاصي. راح يكون في تقوية هني سبورت للشاصي الجهة الثانية وبعض اللحام هني. هذا كان بس مجرد سبوت وتجهيز. راح نلحمه مرة ثانية. البليتة هذه راح تنلحم سبورت الشاصي اللي هني. هذه راح اشتغل عليها مرة ثانية. تجهيز الوايرنج وتشطيب الترانسميشن ماونت راح نبدأ نشتغل عليه ونضبطه ونخلص تلحيمه. حاليا بنركب البريك الخلفي للدرام والكاليبر. نتأكد من السيستم انه اوكي شغاله 100%. حاليا المرحلة الثانية راح تكون تقوية الشاصي. طبعا الموديل القديم شاصي يكون ضعيف وتعبان شوية مقارنة بالنسبة للماكينة اللي راح تتركب عليه ومستقبلا سوبر تشارج او توربو. فلازم يصير عندنا تقوية للشاصي. طبعا السبورت راح يكون هني. هذه كراتين مقطوعة عشان ناخذ القياسات. وهني راح تكون تقوية لين الديفريشن ورا. انتم شايفين. وهذه الجهة راح تكون كاملة. هذه الجهة ليتة تنلحم بالشاصي بحيث انه مع الباور العالي ما يصير عندنا تويست او اي شيء. تقوية الشاصي هذا نفس ما تقول ارخص حل يعني، وحل جدا مناسب والتكلفة تكون اقل ويفي بالغرض يعني 100%. ما عندك اي مشاكل بالتقوية. الشباب يشتغلون الحين على البليتات. يكون الثكنس مال البليته تقريبا 5 mm تقريبا almost. فنفس السايز بيكون. طبعا مثل ما انتم شايفين شباب الحين هي قطع السبورت للشاصي. ثكنس يكون نفس الشاصي تقريبا. شباب حطوا كرتون خذوا القياس اللي يبونه وبعدها بين عندهم الشكل قصوا على نفس الشكل بحيث انه لما يلحم ما يصير عندك كاب بين الشاصي وبين البليته هذه.
تقوية الشاصي وايد مهمة، خاصة الموتر يعني راح نضيف له باور، ما راح يبقى كلاسيك نفس قوة ماكينة الوكالة يعني. عندنا حاليا هني هذه القطعة راح تكون على الشاصي. الشباب بدل ما تكون قطعة واحدة ويسوون فيها فتحات، منها عندنا يمكن فوق ال 12 قطعة، فإذا كل مكان شلينا يعني قطعة حديدة من هني ومن هني ينزل عندك الوزن لو تجمعها عادي يكون عندك 5 كيلو 4 كيلو راح تنزل وزن. ومنها ان مكان البراغي تمدد وايرات او شيء من داخل الشاصي ما يبين. اوكي نزلنا مثل ما انتم شايفين، نزلنا الماكينه لان القواعد كانت بس مثبته تثبيت ان نتاكد كل شيء اوكي. حاليا راح نلحم بيكون فينيشنج الاخير يعني ان شاء الله باللحام قبل الصبغ. حاليا شغالين على اللحام، طبعا قبل مثبت اللحام بس مؤقت عشان الشباب يحطون الماكينه ويشوفون كل شيء 100%. الحين اوكي تاكدنا من القياسات، الشباب راح يبدون يلحمون. طبعا مثل ما شايفين الحين سبورت هني ورا جهز، نفس الموضوع الجهه الثانيه. الحين الشيء اللي راح نضيفه راح يكون في بار اكس من الشاصي هذا واصل للشاصي الثاني، وبار اكس من هالشاصي لهالشاصي حسب يكون سبورت ورابطين الشاصي كامل مع بعض. الحين احنا يعني فعلا قوينا الشاصي اوكي، لكن لازم نربط الشاصي مع بعض، نربطه من الجهة هذه بهالجهة والجهة هذه اكس بيكون، نربط الشاصي مع بعض يكون اقوى وكأنه يعني قطعة واحدة. طبعا الشباب يمكن الفيديوهات اللي نسويها بسيطة وسمبل، سامحونا لان نحن اوريدي شغالين، عندنا وايد سيارات ووايد بروجكتات شغالين فيها، فالموضوع ياخذ من عندنا وقت. مثل ما انتم شايفين هذه السيارات اللي عندنا برا، هذه سيارات البرا لحد الحين غير اللي شغالين عليهم بالجراج داخل يعني. شوية عاد سامحونا اذا المحتوى كان سمبل بزيادة. ناخذ لكم لفه بالجراج، فاصل اعلان هذا.
التنظيف واللحام بالواجهة القدام يعني تاخذ من عندنا وايد وقت. هذا تقريبا يومين ونحن بس شغالين تنظيف ولحام. طبعا والشباب شغالين لحد الحين لحام وسبورت على الاف 100 هذا، والثاني حاليا على الداينو شغالين سوق السيارة نص ساعة ساعة ربع ساعة، نوقف نبرد السيارة نرد نشغلها مرة ثانية بحيث ان نشوف اذا المشاكل شو اللي راح تواجهنا. الكاستمر ياخذ السيارة تكون 100% ومفحوصة 100% ومسوي لها تست يعني. في الوقت الحالي ما نقدر نطلع فيها بالشارع، ما فيها جامات ما فيها كراسي لحد الحين يعني. بس بنخلص على الداينو، وبعد ما نخلص تركيب الجامات والشغلات الثانية بنطلع فيها الشارع. طبعا نفحص الجير الماكينة، باقي الاكزوز حاليا الاكزوز نص بس بنسوي له الاكزوز، بنطلع الاطراف هني بنسوي له برمنتال جوست كام عشان يستمتع صاحب السيارة. نحن ركبنا كفر 18 لان الانتيك 2018 يعني، فالقواعد موجودة ركبنا. عندنا هني الاويل نقدر نركب له الادابتر ونطلع الاويل من هني بيكون شكله وايد حلو. اللي وعدناكم فيه قريبا بس لحد الحين واقفين الشغل لما نخلص شغلنا هني. الوحش ارنل اخر هذا البني ادم كم هني عندنا تعديلات على كرسي الجير، غيرنا كرسي الجير خلينا اخف ونفس الوقت قوي. يكون في براكت هني يمسك، يكون في براكت هني راح يمسكه، يكون خفيف. اولي شوي كان وزن ومو محتاجين وزن وايد يعني. Now is okay. Now number 1. Okay. الحين التجهيزات الأخيرة. تعال انت هني، كرسي الجير اولموست خلص. يا سلام، ثواني شغلكم فلاش. والله الحين بفلاش بس بعد الشباب يضبطون بيلحمون هني. وصلت لنا الشحنة من اللي هي الايروموتيف من فترة، اللي هو الفيول بامب اللي خبرناكم في الفيديوهات السابقة انه راح يكون الفيول بامب داخل الخزان بيكون من شركة ايروموتيف، ما بعد الخزان رايح للماكينة بيكون من شركة فور انوفيشن. زي ما انتم شايفين الحين جدا هني عندنا الفيول كيت. طبعا بيكون دبل بامب، يعني قلنا بيكون دبل بامب. سيارة مبدئيا بتكون اني فيول بامب واحد يكفي، لكن بنضيف فيول بامب المستقبل اذا ركبنا السوبر تشارج. مثل ما انتم شايفين هني الكت كامل يعني. تقطع باختصار يعني تقطع الفيول تانك،
تكون قطعة تحت وقطعة فوق، يتسكر شريط السندويتش يصير ويركب الفيول هات فوق. عندنا هني مثلا التانك عندنا احنا مربع، فهذه القطعة صايرة مثل اللي هو قلنا سيرج تانك، نفس السيرج تانك اللي تجمع لك البترول وما تخلي يعني تدخل منحنى او لفه ما تقطع عندك السياره، خاصه التانك اللي نحن راكبينه اللي هو اليونيفرسال المربع العادي يعني. اوكي مثل ما انتم شايفين هني الاوتلت 1 2، هني الريتينر، هني اللي هو بتقول نفسه تقول البريذر، طبعا اللي هو للبامبات البلس والماينس. جدا سهل كت وسمبل يعني، سمبل جدا. هني عندنا مثل ما انتم شايفين البامبات. بالمختصر شباب يعني طريقة جدا جدا سهلة مثل ما قلت لكم. تقطع تقص التانكي والكت ترقبه، يعني جدا جدا ممتاز وسمبل. السيارات السواب يعني وايد زين الكت. طبعا جينا الحين قطعنا على اساس انه بنركب الفيول بامب. مثل ما قلت لكم التانك يونيفرسال، فمو مبين معانا ان احنا وين اصلا حاطين صفيحه. فتحنا وشفنا الصفيحه في النص، سبحان الله بالضبط على وين يعني. شوف الحظ، على نفس المكان حطينا فيه اللترين. بس الامور طيب. الحين بنرد نسكر هني وبنحول الفيول بامب هذه الجهه، وبنسكر هني اوريدي التانك يعني راح ينلحم ونصبغ. طبعا هذه الصفيحه اللي هني نفس ما قلت لكم قبل، عشان السياره لما تاخذ يمين يسار انه ما يقطع البترول او ما يكسر البترول للسياره. الامور طيب ان شاء الله. حاليا خلصنا من الفتحه، ما عليكم من هاي راح تتسكر. شوف الحظ كيف، هاي راح تتسكر. التولز هني خلصنا. طبعا ركبنا القطعه اللي تكون تحت ركبه فت. طبعا حاليا عندنا هني الفيول بامب ريموف ذات ون. وشوف اللي بيكون هني اللي هو لازم تقول الغاز جيت او السفنجه هذه اللي هي راح تعزل ان البترول ما يطلع يعني. طبعا على الديب اللي عندنا راح نقص الحديده هذه اللي تحت. شوف الحين ضرب التانكي، راح ينقص تقريبا من هني hold that one، راح ينقص تقريبا من هني يمكن
يقصر البيبات ويركب دبل بامب. طبعا الحين بننزل التانكي ونورد السيارة. بقرب فرصة راح تروح للسمكرة. هذا الشغل بعدين يروح يعني بنشتغل عليه برا، اللحام والتركيب الفيول سيستم برا بيكون بعد ما تجهز السيارة ووصل البيبات وكل شيء.